المغرب العربي الكبير كان له يعني مبادرة على هذه المناطق يجيبوا لنا الابتدائي. وكاين نقطة أخرى يعني مهمة مثل هذه، المتطرفون في الجريدة خالصين عليها يصبحوا يصبوا في المغرب بدون ما صار والو، وانتم عندكم واحد الشخص ثاني جابها 15 يوم يسد فيها. ولكن هذا الناس لازمنا نتحاوروا معاهم ونثبتوا لهم ان هذا في مصلحة الشعبين وراح قلب افريقيا وقلب العالم العربي. والشكر والسلام عليكم. الله يعلمك. الكلمة تكون للأخ حفظه الله. علاقات الصداقة بين الشعبين الشقيقين وبين البلدين، وطبعا هذه العلاقات لا ينكرها إلا جاحد، سواء كان من المغرب أو من الجزائر أو حتى من يعني دولة أخرى، لأن التاريخ يفرض علينا أن نعترف بالأحداث كما وقعت. ثانيا بالنسبة لي طبعا في الماضي كانت هناك بعض الأفكار الإيديولوجية التي طالما أفكار إيديولوجية متناقضة طالما أثرت على الشعبين الشقيقين وعلى البلدين الشقيقين. والحمد لله أن هذه الأفكار الإيديولوجية زالت مع انهيار حائط برلين. إذن اليوم طبعا سواء الشعب المغربي أو الشعب الجزائري هناك اقتصاد السوق هو الذي يتحكم في البلدين الشقيقين مثل ما هو واقع في جميع أنحاء العالم. وبصراحة ليس هناك ما يفرقنا، لا توجد هناك يعني ما يفرقنا هو التخلف، هو الجهل، هو المرض، وهو الهجرة غير الشرعية ربما، والمخدرات إلى آخره. هذه الأمور فعلا قد تفرقنا ويجب أن يحاربها اليد في اليد. التقارب والأخوة على ضرب بناء صرح مغاربي ربما قد يكون محدود بين الدولتين مرحليا، ولكن نحن لا نقصي أي دولة مغاربية يعني ليكون باستطاعتها أنها تنضم إلى هذا الصرح. ويجب أن نأخذ العبرة مما يحدث في جميع أنحاء العالم. لماذا أوروبا تتوحد بالرغم من أن كل شيء يفرقها؟ يعني عندما أقول يفرقها يفرق شعوبها. الانعتاق والحرية يوحدنا، المصير المشترك يوحدنا، ومع ذلك لازلنا متفرقين. قد تكون هناك أيادي أجنبية وهذا لا شك فيه، وبالتالي يجب حان الوقت ويجب علينا أن نأخذ مصيرنا بأيدينا ونشرع في بناء الصرح المغاربي. وشكرا. ضابط في الجيش وعقيد ومتقاعد سابقا من الآن محامي وكان مستشار القضايا الجمهورية. نقدم الكلمة الآن عز الدين جرافة، هو بحزب النهضة. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا طبعا سعيد، كنت سعيد منذ يعني عمي سعيد عمي سعيد منذ يعني نزولنا على المغرب، وازداد هذا الشعور بلقائنا بمجموعة من الأحزاب التي أكدت قناعتنا القديمة يعني ليس إلا، لكنني لا أخفيكم شعورا أنني اليوم وفي هذه اللحظة أسعد بكثير مما كنت عليه. لماذا؟ لأنني اليوم يعني أستطيع أن أعود إلى الجزائر وأنا مرتاح أن البذرة
التي كانت بذرة طيبة وتحولت عبر المبادرة إلى نبتة، أعتقد أنها اليوم ستتحول إلى شجرة، وهناك من يسقي هذه الشجرة حتى تؤتي أكلها. الجهة الوحيدة التي أستطيع أن أطمئن إليها أن تقوم بهذا الدور هو المجتمع المدني الواسع بكل ما تحمله هذه الكلمة، بتعدده وتنوعه وتشربه. هذا هو الضمان الأساسي والواحد. إن شاء الله يزاد 4370. أتكلم عن نخبة النخبة، وهم مستعدين لأن يعني يعطوا كل ما لديهم من جهد فكري ومعنوي، ومن يعني تأثيرهم في الدوائر التي يعملون فيها، أن يكونوا سند لهذه الفكرة ويسقوا هذه البذرة. وأعتقد جازما، ولو كانت وسائل الاتصال أن موجودة نعدي لكم بعضهم، أنهم سيكونون يعني أكثر فرحا عندما خاصة لو كانوا يشوفوا هذا الجمع من المجتمع المدني الواسع. إذن علينا أن ننتقل إلى مرحلة أخرى، مرحلة الفعل، وليس مرحلة يعني التمنيات مهمة، ونحن لا نشك في النوايا ولا نشك في التطلعات، ولكنها تحتاج إلى آليات ووسائل، وتحتاج إلى رعاية كالشجرة تماما، تحتاج إلى من يسقيها. وعلى كل حال الإخوان يعني من خلال المبادرة يعني بداية الطريق موجود، ولكن نقترح أن وفي إطار المعقول، احنا كما أشار الأستاذ قبل قليل نريد أمور عملية قابلة للتجسيد، ولا نريد أي عمل ممكن أن يشوش على المبادرة ولا على روح المبادرة ولا على هذا المسار الكبير، ولا نريد أن ندخل في صراع مع أي، لا مع الأحزاب ولا مع غيرها، وبالعكس أنه يجب أن يكون هناك تكامل. كلام لازم نكونوا يعني في الواقع ونشتغلوا على الصح. هذه اللي انتم تقولوا. الأمير عبد القادر كان يجمع اليوم كمؤسس الأمير عبد القادر، النية اللي جينا بها هي الجمع، وإن شاء الله يوحد والله يوحدنا الجميع. فهموني وقضية الصحراء وقضية هذا ملف نخلوه لهيئات قانونية، لهيئات قضائية. كان الناس اقليم راس هذاك تاع واسمه جبل طارق متنازع عليه. بريطانيا دولة عظمى واسبانيا دولة عظمى، وانا عندي الجنسية الثانية من الجنس الاسباني ومن الجنس السويسري، نمر من اسبانيا الى جبل طارق ونمر الى بريطانيا وحد ما يقول لي وعلاش انت؟ سي با بوسيبل، ماشي معقول هذا الشيء. وهذا هو الصلاة على محمد، وربي يعاوننا بما فيه الخير ويجمعنا بما فيه الخير، وسامحوني على الحماسية. وهذه راه عام اللي تلاقيت مع لاله نعيمه وسيدي محمد فراش، اللي تلاقينا هذه في 19 جانفيي. من 19 جانفيي وحنا كنتخبطوا باش نوصلوا لهذه النتيجه، ولكن نزيد نكر لكم بالسكات، راه ما بغينا لا هذا هو اللي باغي يسمعوا العلماء. انا اللي بغيت نقول الاخوان، انا عندنا هذا حدث انفرادي وعفوي ما كانش مقصود. واحد جوج دقائق واحد دقيقة، ولكن ما يمكنش هذا الاستاذ، ما يبقاش مونولوج. الله يرضي عليك، المونولوج نخليوه. الله يجزيكم بخير. في الوقت اللي كنتكلموا على المجتمع المدني كنتكلموا على الوطنيه، لان المجتمع المدني هو مجموعه من الناس يحبون وطنهم، ولا يمكنش المجتمع المدني يخرج على السياسه العامه
ديال الدولة. المجتمع المدني كيف ما كان حلو له الغيرة على بلاده على الوطن ديالو، وكيمشي في هذا السياق من طبيعة الحال. نحن أنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الأب ديالي من وجدة مشى لوهران، تزوج وهرانية، عجباتو ولدت 7 اولاد. عمليه والاخ ديالنا الجزائري كنعطيو واحد التصور اللي هو عباره عن ملامح ديال خريطه الطريق اللي تكلم عليها الاخ، وهو خلق واحد الاطار والفضاء اللي ممكن على اننا نعملوا فيه جميعا. الاطار بطبيعه الحال بين الملامح ديالو غادي يكون اطيب. ولهذا المواخذات لا داعي الى المواخذات، لانه لا دخلنا الاشكاليه المواخذات غادي تحبس هذا الشيء كله هنا، ولكن لسنا في حاجه الى مواخذات. وقع ما وقع، هبط العالم، طلع العالم، وقعت هاجمتيونا هاجمناكم، احنا خممنا بانه جاء الوقت باش نطويو واحد الصفحه، وحنا سعيدين بحضوركم معنا. وحنا سعيدين بحضوركم معنا. ولهذا ايها الاخوان الله يخليكم، ما يجمعنا اكثر مما يمكن ان يفرقنا. ولهذا نشوفوا القدام، لانه كنجيو نشوفوا اللور ما يمكنناش نزيدوا كلام واحد. ولهذا انتم جيتيو، احنا تنشكركم كاملا الاخوان والاخوات اللي هنا حاضرين معكم، ما يثنوا عليكم ويشكرونكم ويتمنوا لكم حضورا طيبا معنا، ونتمنى ان نقوم بزيارتكم قريبا ان شاء الله لكثره ولمودة اكثر. ولهذا لا نتكلم عن العلم الذي انزل، لست في حاجه الى ان اعلل هذا، وانتم ما جيتوا باش تسمعوا واحد التعليل، لانه واحد الشخص دار واحد العمل تلقائي او على اي. نشوفوا القدام، نشوفوا ما يمكن ان يجمعنا، ونبقاو في هذه الصيغه. الله يفتح عليكم، لانه هذا هو الانسب. وشكرا. شكرا. التحقت بنا الاخت حوريه ممثله منظمه في جهه عباد ثلاث والجزائر. Merci déjà de votre présence ici et c'est un grand plaisir de vous recevoir ici au Maroc et dans cette grande ville Casa. Ceci dit, donc moi je vais dire un simple témoignage. C'est que j'ai vécu jusqu'à maintenant, toute ma jeunesse était en France. Et pour moi, il n'y avait pas de différence entre Algériens, Marocains ou autres. Donc c'est depuis que quelques temps que je suis arrivée donc ici que je voyais vraiment cette différence. Et on me dit de quelle région vous êtes? Je dis que je suis du Maroc. On me dit non, de quelle région vous êtes? Est-ce que vous êtes du nord ou est-ce que vous êtes du sud? Voilà, moi je n'ai pas cette donc j'ai pas vécu sur cette séparation au niveau du Maroc. Pour moi, je suis maghrébine et je suis du Maghreb, et donc j'ai toujours défendu les idées avec main dans la main avec nos frères algériens, nos frères tunisiens, nos frères turcs, pour qu'on puisse vivre bien dans les pays d'accueil, à savoir la France ou l'Allemagne ou en Europe ou ailleurs. Quelque chose d'assez important, urgent, il s'agissait de l'association de à laquelle je préside, et comme ils étaient dans un grand problème, ils ont demandé que je vienne un petit peu les conseiller, un petit peu les aider, etc. Et je crois que comme j'ai été déjà béni par vous hier, j'ai réussi à régler leurs problèmes aujourd'hui. Je suis sûr que vous avez beaucoup avancé ici. J'espère que vous allez pas me laisser parler. J'espère que vous allez pas me laisser derrière. Mais j'espère qu'on ne sortira pas de ces réunions avant d'avoir posé exactement les idées de manière claire. Comment nous pouvons contribuer ensemble
à recréer cette fraternité et cette amitié qui a été notre capitale depuis des dizaines et des centaines d'années. Et c'est à nous à le faire. Chacun de vous va apporter un tout petit bout et chacun de vous va apporter sa petite participation pour que nous arrivions ensemble, peut-être avant la fin de cette session, à émettre un programme ou un simili-programme ou quelque chose, mais qu'on puisse montrer aux gens que nous ne sommes pas venus ici pour rien du tout, et que nous sommes venus pour réfléchir sérieusement, d'une manière patriotique,